السلام عليكم متابعينا الكرام. حاليا جهز وتوفر عندنا موديل جديد ضمن وجبة الدرج الاقتصادية، غرفة 6 ابواب، طابق واحد. قياس الكنتور يكون ارتفاع 2.20 متر، طول الكنتور يكون 3.20 امتار، زاوية الملابس تكون بابين نفس ارتفاع الكنتور. الموديل هذا متكون من تسع قطع: كنتور وزاوية، ميز بلازما، چرباية وملحقاتها تكون خمس قطع، تاج عالي وناصي، إضافة إلى كوموديات عدد اثنين. سرير الموديل يكون بلاويد أسود ست رجلين. ميز مراية هذا الموديل يحتوي على باب، إضافة إلى مجرات عدد اثنين. ننوه انه يكون جميع ملحقات الغرفة نقوش CNC، تحفير بالخشب بهذا الشكل. الشازلون والدوشق يكون حسب الطلب اضافه. متابعين الكرام، نتحول لكم على التقاطيع الداخلية لهذا الموديل. الباب الطرف الاول يحتوي على رف، نظام التفسيخ والشرقه في صدر مادة على طول الباب. الداخل يكون معكس خشب ابيض 3 ملم، والوجه يكون MDF حفر بالخشب.